من هو النبي الذي وصفه الله بأنه من المرسلين بعد خروجه من بطن الحوت؟ يونس عليه السلام، أيوب عليه السلام، زكريا عليه السلام. الإجابة الصحيحة يونس عليه السلام. قال الله تعالى: وإن يونس لمن المرسلين. ما السورة التي ذكر فيها اسم طالوت؟ البقرة، آل عمران، الأنفال. الإجابة الصحيحة البقرة. قال الله تعالى: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. من هو النبي الذي دعا: واجعل لي لسان صدق في الآخرين؟ إبراهيم عليه السلام، يوسف عليه السلام، يعقوب عليه السلام. الإجابة الصحيحة إبراهيم عليه السلام. قال الله تعالى: واجعل لي لسان صدق في الآخرين. ما السورة التي تبدأ ب عبس وتولى؟ عبس، التكوير، النازعات. الإجابة الصحيحة عبس. قال الله تعالى: أول آية من السورة. من هو النبي الذي سأل الله أن يشرح صدره؟ موسى عليه السلام، هارون عليه السلام، داود عليه السلام. الإجابة الصحيحة موسى عليه السلام. قال الله تعالى: رب اشرح لي صدري. ما اسم السورة التي ذكر فيها أصحاب الأخدود؟ البروج، الفجر، البلد. الإجابة الصحيحة البروج. قال الله تعالى: قتل أصحاب الأخدود. من هو النبي الذي قال: وأفوض أمري إلى الله؟ مؤمن آل فرعون، موسى عليه السلام، هارون عليه السلام. الإجابة الصحيحة مؤمن آل فرعون. قال الله تعالى: وأفوض أمري إلى الله. ما السورة التي تبدأ ب إذا الشمس كورت؟ التكوير، الانفطار، الانشقاق. الإجابة الصحيحة التكوير. قال الله تعالى: أول آية من السورة. من هو النبي الذي قال: إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم؟ شعيب عليه السلام، صالح عليه السلام، لوط عليه السلام. الإجابة الصحيحة شعيب عليه السلام. قال الله تعالى: إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. ما اسم السورة التي تنتهي بقوله تعالى: وادخلي جنتي؟ الفجر، البلد، الشمس.
الإجابة الصحيحة الفجر. قال الله تعالى: وادخلي جنتي.